واسع واسع عم حسين، بواسع للبحر، واسع واسع. يلا بقى اما نبيع شوية العوامات ديت علشان نستفتح اليوم. يلا اللي عاوز عوامات، العوامة بمية جنيه، عندنا سبايدر مان وبنتين وكمان سمكة القرش وعوامة البطة. يلا يلا رايح فين يا سيمبا؟ انا رايح اشتري ادوات البحر علشان انا رايح اصيف. ايه ده بقى يا سيمبا، رايح من غيرنا؟ والنبي خدني معاك يا سيمبا، وكمان عايز اشتري ادوات البحر دي. هي ايه ادوات البحر دي يا سيمبا؟ يا دي حاجات كتير، منها العاب البحر والعوامة ولبس البحر كمان، وكمان شبشب البحر. يا سلام يا فلافيلو، ده بتبقى رحلة حلوة قوي. والنبي خدني معاك يا سيمبا، انا عايزة اروح يا سيمبا. يلا يا اصحابي تعالوا معايا نشتري ادوات البحر علشان نروح البحر سوا، ده البحر مش هيبقى حلو الا باللمة دي. يلا يا سيمبا. بابا يا بابا، عاوزين نشتري انا واصحابي العوامات. يلا يا حبايبي، كل واحد يختار العوامة اللي هو عاوزها. انا هختار عوامة قرش البحر دي، حلوة وجميلة. وانا يا بابا عاوز عوامة سبايدر مان. لا يا سيمبا، انا عايز انا العوامة بتاعت سبايدر مان دي. لا انا اللي قلت عليها الاول. بس يا ولاد ما تتخانقوش، في عوامات تانية شكلها حلوة اهي، في بنتن وفي البطة، ومعايا عوامات تانية ممكن اجيب لكم منها. خلاص يا عمو سيمبا، انا هاخد عوامة البطة. برافو عليك يا قرود. وانا هاخد عوامة سبايدر مان. ودلوقتي يا اولاد تعالوا علشان تشتروا العاب البحر. هي العاب البحر، انا بحب العاب البحر قوي. الله، دي حاجات جميلة جدا، هتساعدني ان انا اقعد العب في الرملة واعمل اشكال جميلة. الله، انا هختار بقى سبايدر مان المرة دي. لا يا فلافيلو، انا اللي اخترت عوامة سبايدر مان، فاخد العاب البحر سبايدر مان علشان تبقى شكلها. لا يا سيمبا، انا اللي اخترتها الاول وانا اللي هاخدها الاول، ماليش دعوة. بس يا اولاد ما تتخانقوش، انا عندي منها اتنين، خد واحدة انت يا فلافيلو وواحدة انت يا سيمبا. متشكر جدا يا عمو سيمبا، دي العاب جميلة قوي. وانا بقى هختار ايه دلوقتي؟ انتوا الاتنين خدتوا سبايدر مان، انا هاخد اللي عليها غزالة الحلوة ديت. شطار يا ولاد، دلوقتي هتعملوا ايه بقى؟ هنروح ننزل البحر يا بابا. كده ازاي من غير ما تشتروا ملابس البحر؟ صح يا عمو سيمبا، انا عايز ملابس البحر علشان الشمس ما تحرقنيش لو نزلت كده. واو، جميلة قوي يا عمو سيمبا، انا هختار ملابس البحر بتاعت سبايدر مان. وانا هختار ملابس البحر بتاعت هالك. وانا هختار ملابس البحر بتاعت مينيونز. الحمد لله محدش فيهم اتخانق. دلوقتي يا ولاد انتوا ناسيين حاجة، ناسيين نظارات البحر علشان لو نزلتوا البحر المية ما تدخلش عينيكم. ايوة يا عمو سيمبا، والنبي هاتلي نظارة حلوة كده. واو، دول نظارات جميلة قوي يا عمو سيمبا، انا هختار نظارة الوان الطفل حلوة دي. وانا هختار نظارة سبايدر مان. لا يا قرود، انا اللي هاخدها علشان انا اللبس بتاعي سبايدر مان، وكمان العوامة سبايدر مان علشان كله يبقى شبه بعضه. لا يا سيمبا، انت خدت كل حاجة سبايدر مان وانا ما خدتش حاجة فيها اي سبايدر مان خالص. خلاص يا سيمبا، سيبها له بقى المرة دي، هو ما خدش حاجة فيها سبايدر مان، خد انت نضارة اليونيكورن. ماشي يا بابا. ايه
يا أصحابي يا أصحابي، إحنا نسينا حاجة مهمة، نسينا نجيب شبشب البحر، الرملة كده هتلسع رجلينا. صح، معاك حق يا فلافيلو. أنا عندي شباشب بحر بقى جميلة جدا هتعجبكم، يلا بينا نروح. حلوة قوي الشباشب دي يا عمو سيمبا، أنا هختار الشبشب اللي عليه كلب ده. وأنا هختار شبشب اليونيكورن. وأنا هختار الشبشب اللي عليه نجوم الأخضر الجميل ده. شطار يا ولاد، دلوقتي بقى انتوا نسيتوا حاجة مهمة. نسينا ايه يا عمو سامبا؟ نسينا ايه يا بابا؟ نسيتوا ساعات البحر. ايوه يا عمو سامبا، انا عاوز ساعة تكون ضد المية علشان ما تبصش من المية وانا في البحر. عندي ساعات جميلة جدا ضد المية، تعالوا معايا. الله يا بابا، الساعات الجميلة دي ساعات الأبطال الخارقين وكمان بنتين، دي جميلة جدا. أنا بقى هختار ساعة هالك. وأنا هختار ساعة بنتين. وأنا بقى هختار ساعة سبايدر مان، الحمد لله محدش فيكم اختارها. ودلوقتي يا أصحابي هننزل بقى المية ولا إيه؟ أنا زهقت وعايز أنزل البحر بقى. استنى بس يا فلافل، ما تستعجلش، آخر حاجة انتوا نسيتوا تشتروها طواق البحر علشان الشمس ما تجيش على راسكو ويجيلكو ضربة شمس. أيوة يا بابا معاك حق، فين الطواقي دي؟ يلا بينا. الله يا بابا، الطواقي شكلها جميل جدا. انا بقى هختار قبل ما حد يختار طاقية سبايدر مان. ليه كده يا سيمبا، على طول تختار قبلي؟ خلاص بقى انا هختار الطاقية بتاعت ميكي ماوس، اهي حمرا وحلوة برضو. وانا بقى هختار طاقية بنتين علشان الساعة بتاعتي على شكل بنتين، يبقى كله شبه بعضه. خلاص كده يا اولاد، خلصنا المشتريات النهاردة، كل سنة وانتوا طيبين، تقدروا بقى تروحوا البحر دلوقتي وتعوموا. هي هي، انا عاوز اصيف، انا عاوز اصيف، انا رايح البحر يا اصحابي. خدوني معاكم يا ولاد.